هنا في سؤال جراحة لطيف بيقول in trauma imaging which of the following statements is false. فحطت مجموعة حاجات وبيقول in a multiply injured patient CT of the head and spine should be the first line of imaging. الكلام ده ايه غلط من الأول، يعني حتى من غير تكملة الكلام ده غلط، وهو دي الإجابة الخطأ. لأن في المالتيبل injured patient أنا ما أقدرش ادي اهتمام بس بالهيد ونيك واسيب الشيست والثوركس والابدومين، فالعيان ده لازم يبقى ايفالويتد على بعضه. يعني هنا اهوت يقول لك في التروماتولوجي ايه مالتي تروما بيشنت should be radiologically evaluated with chest and pelvic radiographs. دي اخطر حاجه اللي هي عاوز ممكن انترفنشن ايه على طول، بجراحين كتير يعملوها يعني بتوع تروماتولوجي طبعا او السبيشاليستس. focused assessment with sonography for trauma، في حاجه اسمها فاست او الفوكسد assessment with sonography for trauma. هنا بيقول لك المين تشالنج فور ذا شوك روم سبيشاليست حاليا في الامرجنسي ميديسن ديبارتمنت is the quick recognition and the treatment of traumas that need immediate intermediations او intervention. فانا ما اقدرش ادي كده ايه اقول بس سكال وماليش دخل ببقيه المده مالتيبل انجريز، يعني ما اقدرش ادي. فبيزيكالي بنعمل ايه مثلا سبايرال سي تي سكان او مجموعه راديوجرافز، لكن ما اقدرش ادي برايورتي كده اقول ان multiple injured CT of the head and spine should be the first line of imaging. الكلام ده مش مظبوط. just basic radiographs حتى ممكن يساعد في التشخيص الاولي لانجرس اخرى قد تكون مور فيتال ده اللي حصل في الهند. فدي كانت الاجابه ايه الخطا زي ما احنا ايه شفنا كده. هنا السؤال بيقول 25 years old woman في ال 33rd weeks of gestation is noted to have a placenta previa. يعني عندها placenta previa. ده موقع البلاسينتا فين؟ في اليوترس، ماشي؟ في أي مكان. Upon cesarean section لقوا ايه bluish tissue densely adherent between اليوترس والmaternal border is noted. يعني هي infiltrating الايه اليوترس، ودي اللي هي فاكرين الانكريتا والبركريتا والموضوع ده حاجه غير البريفيا. البلاسينتا بريفيا دي بوزيشن، افتكروا بتاع البلاسينتا البي مع بوزيشن بتاع البلاسينتا فين، وعارفين البلاسينتا بريفيا. لكن البلاسينتا انكريتا وبركريتا واكريتا دي عمليه هي ايه انفلتريتنج الوول بتاع اليوترس ولا لا، دي قصه تانية خالص. فان هو ذا موست لايكلي ادد بلاسينتا ابنورماليتي للبريفيا، يعني البلاسينتا بريفيا ان عندها هو وصفها ان دي هي واحده من دول، هي دي بالشكل دي ادهرنت بتوين اليوترس والماتيرنال بوردر، دي ممكن تبقى ايه بلاسينتا انكريتا. وادي صفاتهم الحقيقه، يعني النورمال اهي ده ادي البلاسينتا وده اليوترس. تعالوا شوفوا لو هي مخترقه شويه خفيف كده تبقى اكريتا، لو مخترقه سن ادهرن زي الوصف اللي في الحاله دي انكريتا، لو واصله مخترقه وخارجه براه كمان بتوصل تخرج براه تخترقه كله بيركريتا، يعني بره البي مع بره فنفتكرها كده، يعني اكريتا بحرف الايه نبدا بحرف الايه وبعد كده انكريتا وبيركريتا. اللي وصفها لنا دي ما كانتش خارجه بره، كانت وذين اليوترس يعني اليوتراين وول ومخترقه في تيشو ادهرنت كده اهوت، فدي بلاسينتا انكريتا. دي كلاسيفيكيشن اعتبر اختراقها قد ايه، مش بوزيشن بتاعها في اليوترس فين، دي حاجه تانية. Surgery for ileal and ileocecal tuberculosis may involve. حالات الإليوسيكال tuberculosis حالات معروفة في الطب، وفي أويس كتيرة جدا في محاولات علاجها. منها يعني هو حاطط مجموعة أشياء، منها الستريكتوروبلاستي والليميتد إليوكوليك ريسكشن، رايت هيميكوليكتومي، إليو ترانسفيرس أنستموزيس. يعني بيحاولوا بكذا وسيله انهم يشيلوا الجزء التوبركلس ويعملوا انستموزيس وابروتش جراحيا. الحقيقه هم all of the above، يعني ممكن ايه بيستخدموا او استخدموا في حالات الاليوسيكال اي توبركلوزس، واللي هي لو حصل معاه perforation بنعمل لها ريسكشن للافكتد باول followed by an end to end anastomosis. Anti-tubercular therapy بقى الكلام الكبير بقى should be started as soon as possible with a 4 drug regime for 6 to 9 months.
يعني ده من الحاجات الاليوسيكال توبركلوز دي، مع احترامي للجراحه وكله بنشيل التوبركلوس تيشو ونعمل انستموزس وكل ده تمام، بس ده حاله تي بي، فلازم ندي انتي توبركلوس كمان ثيرابي should be started as soon as possible ب4 ادويه لمده 6 إلى 9 اشهر. عندنا سؤال لطيف بيقول what type of pancreatic tumors is responsible for Zollinger-Ellison syndrome. انا اشوفه بقى اللي عدى من تانية طب وما يعرفش السؤال ده مش معقول، يعني حاجه ده كنا بناخده من ايام لا الجاسترينوما الجاسترين سكريتنج تيومر اللي بيعمل الزولينجر-إليسون سندروم اللي هي فيها recurrent peptic ulcerations. الانسولينوما ده بقى بيعمل هايبوجلايسيميا، الفايبوما بيعمل دياريه رهيبه يسموها بنكرياتيك كوليرا من في اي بي سكريتنج تيومر. الجلوكاجونوما بيعمل نيكروليتيك مايجراتوري اريثيما في الجلد. ولكن نواه الزولينجر-إليسون سندروم اللي هي recurrent peptic ulcerations typically في unusual locations ومعاها برضه شويه دياريه، لكن هي بيبتيك ألسرز عنيفه باختصار، يعني ريزيستنت للعلاج في اماكن unusual multiple. كل دي تمشي مع جاسترينوما اللي هي ايه اللي بتعمل الزولينجر-إليسون سيندروم، ودي ايه حاله ايه جاسترين سكريتنج تيومر عامل ايه بيعمل زولينجر-إليسون سيندروم اللي هي في هايبر اسيدي وبيبتيك ألسريشنز زي ما قلت لكم ريزيستنت للعلاج في multiple في different locations في unusual locations. كل دي تمشي مع الجاسترين سكريتنج تيومر بتطلع HCl. treatment of carditis هو كاتب ديبيتابل بس هي يعني ايه هو حاطط هالوبريدول وسبورت امينوميديوليتس ستيرويدز، هي طبعا ايه الاجابه الصح يعني لان يعني اشهر نوع مايوكاردايتس عدى عليكم وعلينا في الطب ايه الروماتيك مايوكاردايتس مش كده؟ يعني ايه الروماتيك فيفر مفيش اشهر منها يعني في الدراسه عندنا وفي كل حته الروماتيك فيفر مشهوره جدا. فاشهر الروماتيك مايوكاردايتس مثلا ادي الروماتيك فيفر. علاج الكاردايتس ايه والهارت فيلير اللي بسبب مايوكاردايتس ندي بريدنيزون وانترافينوس ستيرويد such as ميثايل بريدنيزولون في السيفير كاردايتس. فالعلاج هو نقلل الانفلاماتري كونديشن اللي حاصله في القلب تقوم نسمح للعضله ترجع ايه تضخ تاني كويس. فهي لما في انفلاميشن جامد في القلب بكاردايتس من افضل الاشياء ان احنا ندي كورتيكوستيرويدز تقلل الانفلاميشن، لان الانفلاميشن يساوي لوس اوف فانكشن فاكرين وبالتالي مش عارفه تشتغل. مجرد يقل الانفلاميشن بالاسترويدز ممكن ترجع تضخ كويس تاني ويتعالج الهارت فيلير. وده وان اوف ذا رير تايبس اوف هارت فيلير اللي بتتعالج بستيرويدز يعني يعني مش بنتكلم بقى على دايوريتكس لا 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 ده كورتيكوستيرويدز لان مايوكاردايتس. فافضل علاج الحقيقه من وسط دول الحقيقه يعني مش الالوبريدول اكيد ده بتاع السايكاتري والستيرويدز الحقيقه تقلل الانفلاميشن في الميوكارديوم الانفليمد وتسمح بالكاردياك فانكشنز تشتغل مره اخرى. ونشوف الايه السؤال اللي بعد كده ان شاء الله والاسئله.